هذه الأغنية تروي قصة حياة النادي الأفريقي مع فريق الترجي الرياضي التونسي العريق. الترجي ريشة بريشة والنادي الأفريقي يلعب على الشيشة. ترجي راهي ريشة بريشة، افريقي تلعب على الشيشة، بيارية وجه الخيشة نتفكرها كالتاريخ. ترجي راهي ريشة بريشة، افريقي تلعب على الشيشة، بيارية وجه الخيشة نتفكرها كالتاريخ. ترجي راهي ريشة بريشة، افريقي تلعب على الشيشة، بياري يا وجه الخيشة نتفكرها كالتاريخ. يا حمودة يا حمودة مرارة وحبها القرودة، يا حمودة يا حمودة ومرارة وحبها القرودة. ترجي راهي ريشة بريشة، الفريقي تلعب على الشيشة، بياري يا وجه الخيشة نتفكرها كالتاريخ. ترجي راهي ريشة بريشة، الفريقي تلعب على الشيشة، بياري يا وجه الخيشة نتفكرها كالتاريخ. يحيى الترجي الرياضي التونسي، يحيى الترجي الرياضي التونسي. 12 سنة النادي الافريقي ما هزت معنا حتى شيء، 12 سنة النادي الافريقي ما هزت معنا حتى شيء في عصر سيسيم شيبوب وما ادراك. 12 سنة النادي الافريقي ما هزت معنا حتى شيء. توا ولاو يتكلموا، توا ولاو يتكلموا، يا قرودة يا قرودة يا قرودة يا قرودة يا قرودة يا قرودة.